ماشي هي مفقوده والوزن كينقص بواحد الشكل خيالي. العائله تخلطات وما فهموا والو وبداو كيشكوا في بعضياتهم وشكون اللي جاب لهم هاد العدوى. ماري خلات ديك الدار ومشات تقلب على عائله اخرى، وبعد معاناه لقات عائله فيها 11 واحد، وبحكم السمعه ديالها في المجال فرحوا بها بزاف. ولكن للاسف نفس السيناريو تعاود، الناس بداو كيطيحوا واحد تابع واحد حتى ولاو 10 ديال الناس ناعسين في الفراش. الاطباء بقاو حيرين وقالوا هاد الفيروس مستحيل ينتشر بهذه السرعه في حي ديال الاغنياء، حيت هاد الناس نقيين بزاف. هنا غتبان الحقيقه. الاطباء غيعيطوا للدكتور جورج سوبر واللي كان خبير في ذاك الوقت. هاد الدكتور غيبدا يبحث ويحلل، وهنا الصدمه. طباخه ماري هي السبب، كانت هي اللي كتدوز المرض من دار لدار. تخيل معايا تخرج من بلادك صغير وباغي ترزق الله تولي لاباس عليك، وتكتشف في الاخر باللي انت هو السبب في موت الناس بمرض غريب. ماري كانت كتنكر وكتقول لهم انا ما فيا والو، وقالت لهم شوفوني كي دايره. ولكن الدكتور جورج لقى باللي فين ما مشات ماري كيبان المرض. طلب منها عينات باش يحللها، ولكن ماري كانت كتعصب ورفضت تعاونو.